لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد فيا أيها المسلمون ويا من بلغكم الله سبحانه وتعالى هذا الشهر المبارك هذا العشر المبارك الذي قال النبي عليه الصلاة والسلام في شأنه: ما من يوم العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. يا مسلم توتا يا نما ربين باتي خبجمتو باتولي خبجمتو قيسا باتي ذو الحجالا رب سبحانه وتعالى سنجي يا نما رب سبحانه وتعالى خرج ذو الحجات سنجي. فما علاقتك مع ربك في هذا العشر المبارك؟ حريرنتي هنانتي بربي غيجدو خرنك وجمع خرقيسا مرفكاتا حليات وقتك فيما لا يعني يروح ما لا يعني ليس بل ليس تمو. هل اغتنمت هذه الفرصة الغالية ميرو كاري ترتفيدن كجلتا بالصوم والاستغفار؟ صومنا استغفار بايسون واكثار الذكر ذكر بايسونان والصدقة صدقة بايسونان والذهاب إلى المسجد قال المسجد هذه يمكن صلاة جماعة جمعة صلاة قرآن يروح أنا يروح علي ركالي يروح النبي عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. يا الله قيوة الدنيا ترى تقول من جيرو قيا لسقي ست قيا خرنا كنر دلقا كما ربي جالتم تورا هنجيو خربين جيخنا قيا خبج ما خرقي ست هريرو تربي والجمع فكات خالد ريتي بسيد دوران لجيرو كمي خرنا كنر ستين إبادان كما فكات. يا أبو رسخية نمو حقوق الدين كرين قدين ورقل تاسسين نم ربي سبحانه وتعالى خير باتنا من كيسة والربين كلي ديمن كنو من ربي حجيرا وجيرا درن مكة حجاجة ميلنا جرتي أرانتو يوكا مرچرقو دمنلي ربي سبحانه وتعالى خير أمن نچرقه دلغتسن أسكت ربي نجار تلچه على نوجيسي خرنا دلغيسا نمو بكو مجيرو دلغا غاريك دلغت دلغا ربي نمري ايسي دك دلغت رب سبحانه وتعالى جانا تلچه ورجانا كدلغ فجتو بيخوكو نواتا سدوبا. إن أنا وأنت مع هذا العشر المبارك أنا بيتي خرنا كنا وجد ايسا جيرا على قمت انجمار فكات مو خرنا مغانا خيسا توبا دي بوباتمو إلما قدين دلو أكبر الماتو لابسين
موسيقى قرآن كان ليس كالجوجة يا سبحان الله. كيف حالك يا قريش وعلق كمي خم ربي كمجي أتمو خيسا موسيقى يوخبجي يا الله. ماذا تقول لربك يوم يبعثك الله سبحانه وتعالى يوم تقوم بين يدي رب العزة والجلال؟ قال فورا خالد غيتي ترابتشو ترابتو جيسو نربي غيتي مالجة بريسغية فوري موسيقى ملك وارنتاري فورو غيتي نجمنا جمتشون تيتي أمو موسيقى على ربي غيما دلنسيبتا جمتشون تينيا لكن أمو أكا ربي دلنسيسوتي جمتشون تاتو بريسغية خلاف قويا كلكم قويا كدار ترمي غيرتي لأن التي قموته حاجة يدوك من مدغين حاجة قمنو إمام الكبير ركوم الكبير حاجة مديرتي ركو مديرتي تولد درمتي أكبر والله اللي يرون التربتي مدني ربي رحمة يرون خلقي سياب وليسو قرمت كالخيزتي قويا عرباته انظر بين جدا خربي سبحانه وتعالى الدنيا تنقوتو خيزتي قبر التنسى بالدرى بالسوسرة قويا لك قويا عربا ربي سبحانه وتعالى قبر التنسى بالدرى بالسوسرة جدا قويا سريك انظر بين جدا أتي قويا سنة ريچيسو تيسا كارتي إيرو كاميرا بسم الله سياب وليسو يا بكر بير الدنيا بسم الله خلاو جمعتم ويا تقول بطيبان جمعتم ويا تقول بطي لكن دين ويا سري خطرم تيسي كويس في جمعتم يا رو تكاني جمعتي غراتي ندري سري سرك كتبامي قلبي كده ستا ماذا تقول لربك ربي لك ماجد وهذا الشهر عظمه الله وأنت تحقره باتي در ربي لخبجي أتي مورتك كيستا ماذا تقول ربك ربي لك ماجد تقول اسمك يا أمة خير وربي قدسها قدسنو باتي ربي كبجها خبنيو خمنا ربي خبجها خبنيو خنا ربي لإنها صدانو ربي تخيانو خني كاما جيتي نتاتي چكسر ربي سيخني بر خمنا ربي سيخني فيا ربي سيخني لي ربي تبرد دولار التور برسيات وصو ربي ميلس السلام شيء سيماني وطالتا وصو قويا سندقم ستي اسبدال جرات اقمتي وطالتا وصو قويا سماناتي تقي قرتي دي قجرات انو سيفيرا انو كنا سيخني ربي سبحانه وتعالى اقلي سيخني فيا سيخني خنا هم دا ربي مسلم سيقول مسلم ما تما فرتو فتايا برسيات خراب يا خمنا كالخيستي دلقيا غاري هابا يبنو سومنا هابا يبنو قراتي قوانا هابا يبنو ذكري هابا يبنو حاجة يبدو قمنا هكو باتي قلوني باسر التوتر يا ربي عرى يا رب تربي مرتو يا ربي لقينا بدي يا رب تيمتو أمانتنا دوبا برزغية جزي كمتشون كيدلن سورة بيتي منتنم سمني أقم تعبد برزقك ما أحرم الله ربي كي يمار ما أفسرني والله ربي كي يوصل مقر باتي خبجم توبين تاسسي خيسا خورنا لما خيسا جرو خطوك لما جنة الرب يا شرفا جرو خنا يا الله نبي صلى الله عليه وسلم قويا خلق كمال الرفورة دبته قويا عرفانا خندري نمت دبرتي تنمت بوضوات التي نمعنا من تجي رسول عليه الصلاة والسلام دي غاري كنا كرخيسة دلائدو غاري ربنا تعالى حتى خرنا رمضان خبودا أشهر أواخر رمضان حلقة رسالة ملك قويا لرسالة
خرنا كان ليس عليه ليس هذا يوم ما مرة ولك من طيب الجوزي كان خرنا ذو الجارة خرنا يالسا قويا خرنا رمضان 10 آخر مودا سرنا كعنايا من سيجي قلت رفض جيت تمر دوجي قويا دي جسامة قويا كاميرا تفاصلها ويا كلام لي سنة لا ويا كياما بقبري ليس كذي سكافة والله إني نقبري سيدي بسير بكانو أكن سكرت ويا كورن زول جاراهون ويا كورن رمضان خبودا سنة جارا ويا لسا هالكل سريمو هالكل كنادة جارا ما نجت ليلة القدر كذي حتى رمضان سنكيسا قويا هذا كيسا مو قويا سيدنا قويا لك قويا عرفا كيسي يجو قويا للجبا كي تجرى خلا أمتا خيريا هذا النيني يا مهبون دكا كولتي بقيري يتوكا خيسا آبانو منقودو ميتا كيوتنا خلا مقودو أبامنو هذا أمرو يتو بريا أخينا كمالتي والموسيقى أبو ماتاي أبو هذا النيم يا أخي إلى متى هذا الغفلة غفلة أنتم القيام يسي قمتشو ربي جوال جيسي شكرتي يا رب الحمد لله ندير نقول حيوتي ما تقاري بوليسو ما سيعمل التاتو قمتشو خراب أمتا خينيا فوري خينيا هيرون خينيا يا أبو ما سيعمل تونكو خيستو قرنا كان خيست يا بوليسو يا أبو قلبي للدنوان سلام نبي نبغاكم سلام كان أقلتك ما تحنا أقلتك يا بريام سلام كان أقلتك أنا سنيبلي سلام أقلتك أما أقول لكم هذا جمال خير والله قرنا كان خيست أراكوسي جمال أنا يوم قرنا تبرد قرنا كان خيست ركينا نبينا خسرت كيسه يرو رب تمتع لقى رب تسيقول أما ترى خرنا كان خيست يرو حال لجينا سرت كيسه اتهمت خرما رب تسيقول خرنا كان خيست يرو الجنة تبر باتو خرنا كان خيست يرو الجنة تبر باتو أما ترى يا بريسو خراب خرنا كان نابيت يسجدنا يرو كانوا من جينا خبر سدوجة فرما تكبر بعد خبر كلا خيس يا بوليسو خراب من جينا غفلة من ليس هذا الليل حكوهن ركيري تجوال فقرات نتوما المسلمات من خير الله الحمد لله خراب هذا الليل ورد المدرب وعقاس الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هنا نبدأ أما بعد فمن هنا نبدأ من فضل صيام ذي الحجة وتبدأ من أول يوم من شهر ذي الحجة وتنتهي باليوم التاسع وهو يوم عرفة وذلك لعموم الأحاديث الواردة في فضل العمل فيها أسرع قال درجة ويا خرنا زلجاهنا صومنا إسا درجة إسا دبتشو خيست صومنا خرنا كنا ويا جلق بباتي سنتما يقنا صومنا خرنا كنا ويا جلق بباتي صوم جلق بنتما يقنا ويا سيلب بنا كمتا ليچا ويا سيلب بنا ويا عرفاتي خلص أموم حديثة درجات ويا خرنا كرتيس الدرجان قالي كبدو سجل سومن وانقلوا فيه فقد قال الحبيب عليه الصلاة والسلام ما من أيام العمل الصالح فيهن أحد رضا من هذه الأشهر صحيح رواه البخاري في كتاب الجمعة ويا وانتقلن خنقل قال سليست كما ربك رجال كما ويا خرنا كان نبي عليه الصلاة والسلام والصوم من أفضل الأعمال الصالحات صوما لرجال
دان دبتو نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكل جيجا صومنا قويا عرفا على الله رتي ديني أمد دورتي بتنا مدكنا ربي لكنا مراسطهم ربي خيرا خجيلا رسول الله صلى الله عليه وسلم صومنا قويا عرفا ديني أمد دورتي بتنا مدكنا فوتو البيان فوتي لربي سبحانه وتعالى سرى ديني قرآن جابا ديني أمد دورتي ديني قرآن بيكما ديني فوتورا ديني قرآن كمي نيونا كمي كوني ديني فوتورا ربي سبحانه وتعالى سرى عقول ديني يو خسر عرقم توليتا دي سيب أنانو تكاواد سيروا تكامو دينو خسر راو سيتيسو يو سر عرقم تلي توبا سيدا تمسيسو تفوتورا جيجا إذا تنبت الكبائر دين قدور مرا فقورا فلا تنتي خلق الله خيرنا خرمان كان خيستي ورد المجير هو خرمان كان رحمة رب وعتاسسو هدر لنا خرمان كان سيري ساتو قوان قبل مجلابه خأمان ما يرو أمان تلاخنا مطارا بيچ آجرا بيدشدو جرابا Guyyaan kun guyyaa Jummaatii qabu hin qabne. Guyyaan kun guyyaa Qur'aan Zulhijjaa keessa guyyaa sharafa baatii Zulhijjaa qabu hin qabne yaa toleessu. Khayroo ammaan kana haraashii isaa horatee qaatoo rukutee jira bara. Hajiruun tu'ee bayyaa rabbi haa jiraachisu bara qalbii tu'ee bayyaa toleessu. Abootu haa tattaawwan dhuunfaasii yaa khayroo ammaan kana baranda baata yadu wanda bamuwar guya ko jumma habba kamne jumma le waliyama jumma khurnan zulija khaisa taw khalena fatiha boleso kharam madagenya abo dua ta taw jira do abo duba ya khi jurun dura kamne dole se do yabe khara khurna kara laysat hajabanu أمين يوم سومنا فاني كوي جنني إلا ما رحم ربك لما ربي لما تقوليف يوتري دولي دراساتا حواسا دي خانم تقولا ولو كده جواد جيدي ياردو خلاف أمتا خيريا خرمان كان خيسا أكا أتنيتي نمي خيري خيسا قلتو كمجر أنا أتماري عبو ليسو بيومني بكا جرى خرمان كان خيسا أكا قارتي خيري كده كورا قلتو كمجر خلاف يا أمتا خيريا ولدا مدرب نواتاسسو خلاف قيانا رفا ورا انتروف ورا حجين نقيف قيا مرتيسا قيا تبكوكين قيا سندمو كميتا أمرا إلي خسومنا جلوتيرا أمرا قيا محتا فتن لمن سوال تتفضل أمدا قوتون وياتا بريسو نبيك صلى الله عليه وسلم إن جانت نبي نبي صلى الله عليه وسلم أمدا قوتون إساباتين من خلصون لدرستك يدور بعد مرة إسنينا خميسة صومنا جرات نبي حلقا قرسلي ويا قرسلي خرافوري خرشني أيام الدين صومنا جرات نبي محرم خرنري ساسا صومنا جرات نبي سيري ساسا خرنا فلتين قوتا تجيبتوري أجل المدر فرطين عليه الصلاة والسلام خلاف نابعت اسمه النبي أنا أباكو من جالت شلوم سوسنتين هجي لامي جالنا سعام الاسم قولي سبيا وقولي تيديا خلاف ربي النوبة نقل لكم هذا الزوبة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك
وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في ديننا وفي دنيانا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا ودنيانا التي فيها معاشنا وآخرتنا التي إليها معادنا. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أنت السلام ومنك السلام سلمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك يا رب العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا حي يا قيوم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة